سامح مرع عم بقور ابو منى. ايوه يا محمود عاشور احلى دوكش يا مسدد. ليه يا عيني يا ليلي يا ليلي يا عيني يا ليل. اسد وقال لي الجمل نفسي اسالك سؤالين. صبور يا جمل والصبر جايبه منين؟ قام رد قال الجمل للاسد خليك حليم امال. رد قال الاسد للجمل خليك حليم امال. ما تخلي قلبك حجر وتقوي في اللي اذاك. ما تخلي قلبك يا ناس حجر وتأذي في اللي اذاك. كمان الحاج سعد ابو حشمه ده جيمي. ها ايوه يا عبدو قول يا نجم مصر. ايوه قول يا محمد. قول يا محمد. قولوا عايشنا. الباشا حماده السباعي في غياب وحضوره. السوق براني اصاله ام عربي خشبه. ايوه الله الجدعنة. يا ناس من الجدعنة. خسرتني كتير انا الجدعنة. اخرتني كام سنة. ده مش زمن البطولة ولا زمن الرجولة. زمن الناس اللي لسه حوده في المرجلة في سنة أولى. زمن الخسيس والندل والقلة. زمن الجدعنة يا ناس ولا. معلش يا عمو. اي راجل يا حوده لحظه كيمو. اي راجل معاه مكنه بره جنب البوفيه يا ريت يطلع يشيلها ينقلها بره. معلش يا جماعه اي حد ليه مكنه بره يا ريت يوسع بقى السكه. معلش يلا يا نجم مصر. اعمل حساب وحاسب يا عم تامر يا بحر. الندل هو اللي راكب يا ابو مالك. وراح زمان الجدعنة. يا عم تامر يا بحر تعالى على المسرح. والصنف ده جوه اللي غالب. والعريس يجيلنا على المسرح. تعالى يا بحر. يلا بينا. بطلت يوم اعمل جدع مع ناس بتاخد كلام الدلع. يا باشا بطلت يوم سيادة النايب اعمل جدع الباشا محمد عريبي مع ناس بتاخد والباشا ابراهيم كلام عريبي. الدلع. ناس كدابين يا عم احمد بحر الكابتن احمد عريبي. يا عم احمد بحر ناس كدابين فتح الميت ناس غدارين. ومبابا والقاهره. انا منهم شوف البيت الشبعانة. ربنا مدانا انا الشبعانة. عم صحاب الفرقه عم برجع بالاستمتع
وانت خلي معانا الرجولة مشكلة بجد اشيلها الرجولة مشكلة لو بجد اشيلها انت لازم كله لازم وانت بقى بعملها صاحبي اللي شلته شلته ومسحت بايدي دمعته ما قالش شكرا وافتكر انه النبي يرفع ايده لفوق تحية فتح المية تحية عشان الرابع عملنا الشهر ساعة الطاقة العربية واحمد يا راحل فتح المية عشان الرابع مصطفى الغراري الطفيلة ابو الهدى اخوية علشان ده ايه امبابة اولاد حلاوة اولاد حلاوة علمنا شوية طيب يا غرابلي يا غرابلي اولاد حلاوة احنا السعيدة احنا السعيدة واحمد يا راحل الحبة الصغرى يا مساحر واحمد يا راحل هي المدر بتاعنا صباح يا راحل الشمس عيسى فتح الميت هي المدر بتاعنا فتح الميت على شمالك يا راحل على شمالك ايوه ابو الصحاب فتح الميت ظهري وسما الحب ياما امير عليه وهو تسيني الفيوم والقاهره بدون خمسه ظهري وسما انا امير عليك انا بص يا باشا بص يا عمنا يا بحر بص يا بحر بص يا تعالى يا باشا اقف على الكرسي ده اهو تعال فخر اقف على الكرسي ده اقف على الكرسي ده ما في هرسه في مصر في هرسه في الطرقه اللي جاي فرحان الفخم هيقوم يقف من على الكرسي اللي جاي فرحان الفخم طبعا الفخم دول الثلاثه والثلاثه واحد راح ترفع ايدك فوق كده اهو راح ترفع ايدك فوق على الفخم رفيع يلا اشعر البحر يا فوق البحر يا الغبار قلنا البحر انت سجني قلنا الخليل عليك الصبر الغبار السعيدة يا ولد على الغبار